بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في قناة معلومات. قناتنا بتقدم لك كل ما هو جديد ومفيد مع فيديو جديد من فيديوهاتنا الجديدة والمفيدة. هيكون بعنوان كيفية تسريع الرسالة الصوتية في الواتساب. كيفية تسريع وتبطيء الرسالة الصوتية في الواتساب. قبل ما أبدأ الفيديو أوصيكم اللي ما اشتركش في القناة ياريت يشترك عشان يصلوا كل فيديوهاتنا الجديدة أول بأول، واللي اشترك وعجبه الفيديو إن شاء الله ما ينساش اللايك والشير. يلا بينا نشوف الفيديو. كتير منا لما بيجيله رسالة صوتية طويلة بيحاول يسرحها أو يمد القراية كده، يعني يتعجل فيها أوام أوام. بيحاول يصل لنهايتها، واحيانا بتبقى فيه رسائل طويلة على الواتساب، رسالة صوتية. فالواتس حل المشكلة دي بميزة جديدة تم اضافتها الى الواتساب. الميزة دي ان انا اسرع الصوت في الرسالة الصوتية، يعني وهي الرسالة شغالة اسمع الصوت بيقرأ بقراءة سريعة. ازاي بيتم ده؟ وده اللي هنشوفه في الفيديو بتاعنا النهاردة. يلا بينا نشوف مع بعض. بندخل على الواتس كده مثلا، ادي في هنا عندي الرسالة الصوتية. انا هنا شايفين علامة 2 في اكس دي، او علامة 2 بالعربي واكس. لما اجي ابطئها الرسالة العادية بتاعتنا: قناة معلومات، قناة متخصصة لحل جميع المشكلات التي تواجهك، ونجمع لك المعلومات في جميع المجالات ونقدمها لك بشكل مبسط وسهل. ويسعدنا اشتراكك في القناة ليصلك كل جديد. قناتنا دايما بتقدم لك كل ما هو جديد ومفيد. شكرا لكم. طيب، ده اللي سمعناه بالنمط العادي اللي هو كان 1 اكس. طيب احنا لو سرعنا الصوت هنشوف ايه اللي هيحصل. انا الرسالة مش عايز اسمعها ببطء كده، وعايز اسمع الرسالة سريعة، فبضغط كده قناة بيظهر لي 1 معلومات، اكس. قناة هخلي الواحد متخصصة اكس دي 2. لحل جميع المشكلات التي تواجهك، ونجمع لك المعلومات في جميع المجالات ونقدمها لك بشكل مبسط وسهل. ويسعدنا اشتراكك في القناة ليصلك كل جديد. قناتنا دايما بتقدم لك كل ما هو جديد ومفيد. شكرا لكم. شفنا ازاي بنسرع الصوت وبنبطئ الصوت، ودي ميزة اتضافت في الواتس زي ما قلت لحضراتكم، عشان لو في رسالة طويلة، في رسائل بتقعد 5 دقايق، رسائل صوتية، فبيسرعها ليا واشوف مضمون الرسالة بدون ما اقطع حتة من الرسالة او اقطع جزء من الرسالة. انا كده انتهيت من الفيديو بتاعي. يا رب تكونوا استفدتوا منه، وان شاء الله تستفيدوا منه. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.